بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثاني: حروف الهجاء المركبة. ألف، لام ألف، لام ألف، با ألف، لام ألف، لام، لام ألف، لام ها، لام ألف، با لام با، كاف كاف، كاف با، كاف با، كاف ألف، كاف ألف، با كاف تا، تا كاف صا، با تا ثا نون يا با ألف، نون ألف، تا ألف، يا ألف، ثا ألف،